She's a Mona Lisa. يا ربي لا معفو عليا من هاد les commandes هادو. بلاتي، غادي تشوفوني لابسه نفس التريكو ودايره نفس المكياج، حيت صورت لكم عاد دابا الفيديو ديال جاوبتكم فيها على الاسئلة ديالكم كاملة اللي طرحتوها عليا، ومن موراها directement دابا جيت نبارطاجي معكم la commande ديال SHEIN، حيت الا ما بروفيتيتش وصورت لكم هذا الفيديو دابا، سيروا بنياتي فوقاش غادي نصورها لكم؟ خصني ضروري نبروفيتي نصور لكم جوج فيديوهات دقه واحدة باش هاد جوج سيمانات اللي جايين ندوزو عندي مزيان وما نغبرش عليكم في يوتيوب. قلت لكم déjà شحال كنت بوستيت لكم في انستغرام، الا ما راكوش دايرين لي abonner في انستغرام ديالي غادي نخليه لكم هنايا، دخلوا تابوناو. كنت قلت لكم بانه كومونديت حوايج ديال SHEIN، واش تبغيو نبارطاجيهم معاكم ولا نتسناو حتى توصلني la deuxième partie ونبارطاجيها معاكم؟ قلتوا لي لا لا، معليش، غير بارطاجي معنا la partie الاولى، ونهار توصلك la partie الثانية وبارطاجيها معنا. heureusement صورت لكم déjà la partie الاولى، راكم تفرجتوا فيها، ودابا عاد غنصور لكم la partie الثانيه، حيت عرفتوا فاش وصلوني الحوايج. كنت كنكوموندي هادشي مفرق، كل مرة كنت ناخذ حاجه، جوج، ثلاثه. شوفوا شنو وصلني، sac فيه 10 كيلو ديال الحوايج. الحاجة هادشي ما كاينش في les sachets ديالو، راكو عارفين دابا مع حيت كان هادشي ما كيجيش من SHEIN direct، هادشي راه كنصيفطوه l'Europe، من l'Europe عاد كيجي المغرب، داكشي علاش ما كيكونوش في les sachets ديالهم. اول حاجة كومونديت بزاف ديال الحوايج للصيف، كومونديت بزاف تاع الكسيوات. dernièrement وليت كنلقى مشكل في السراول، في التريكوات، في les robes، لقيت الحاجة شحال من حاجة من عندي. dernièrement فاش درت le tri البنات اللي كنت درتو في الربيع، كنت درت le tri ديال الكسوه، حيت شحال من حاجة صدقتها، شحال من حاجة ما بقاتش كتجي قدي، donc حيدت داكشي كامل، عطيته لماما تكلفت به، هي كتعرف تصدق داكشي. ولقيت شحال من حاجة ناقصاني، شحال من حاجة surtout les basiques ما عنديش. غادي نخليكم تصاور هنايا ديال داكشي اللي كاين في SHEIN، ديال l'article كيفاش داير، وانا غادي نقول لكم واش صدق لي زوين ولا لا. وكيف ما العادة غادي نخلي لكم ال code، ال ID ديال كل حاجة نخليها لكم هنا، donc نتوما اي حاجة عجباتكم شدوا هذا ال ID هذا، هذا الرقم هذا اللي غادي نكون كاتباه لكم هنايا، نقلوه وكتبوه في la recherche ديال SHEIN، غادي يطلع لكم l'article، وانا غادي نحاول نعطيكم حتى الاثمنه. donc اول حاجة هي هاد الدفيشه هادي، هاد ال cache-maillot هذا اللي كتلبسوه في البحر. Déjà انا عندي واحد الدفيشه هادي نقول لكم شي 50 ولا 60 وانا كنلبس نفس الحاجه. dernièrement قلت مالي على حالي انايا، 50 ولا 60 وانا كنلبس نفس الدفيشه، اللهم نبدل. وخديت هذا من SHEIN، صدقت la qualité ديال الثوب ديالو زوينة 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 زوينه. خديتوش في البيض حيت غادي يتوسخ ويتبهدل ويولي حالته، خديتو في la couleur beige، ولكن معنا ليا bien sûr كلشي كيتوسخ وكلشي كيتبهدل. donc نتوما خذوه في البيض زوين، الا بغيتو تاخذوه في البيض راه فيه حتى la couleur بيضة وفيه هاد البونبونات. هذا la qualité ديال الثوب ديالو زوينه، déjà لبستو dernièrement كنا مشينا للبحر وعجبني، خفيف هكا و la qualité ديال الثوب ديالو زوين، ماشي داك الثوب اللي هكا يتنصل ولا يضيع، qualité ديال الثوب ديالو فنه. ثاني حاجة خديت شورت، انا فاش كنلبس هكا مايو ولا شي حاجة كندير شورت، انا كنعوم الشورت. خديت هاد الشورت هذا ديال SHEIN، وكان عندي شورت في الكحل حتى هو كنت خديته من SHEIN. شوفوا باش نتفاهموا على واحد الحاجه، SHEIN المايوات، les burkinis ديالهم، les shorts ديال المايو ديالهم واعرين، غمضوا عينيكم وخذوا داكشي، عرفتو كيصدق زوين. انا داكشي كامل ديال اللي ديال البحر كناخذو من عندهم. déjà كنت خديت شورت كحل وصدق لي زوين، فوت به 3 سنين يمكن وانا كنعوم به داك الشورت، كل ما كنمشي للبحر كنديه معايا. عندي واحد اخر كنبدل به، ولكن قلت خاصني ضروري شورت بيض، حيت عندي واحد الفيشه في البيض وقلت نزيد معاها شورت بيض. voilà هكا la taille S، انا ديما البنات كناخذ la taille S، هذا خديته في la taille S، غير هو transparent transparent واحد شوية كيبين. ثاني حاجه، dernièrement كنت قلت لكم البنات، عقلتوا فاش قلت لكم يمكن في شهر 4 ولا شهر 5، قلت لكم انه راه عندي مشكل ديال التريكوات ديال الربيع، عندي غير التريكوات هكا بال col ولا عندي الحوايج ديال الصيف. وشنو درت؟ كومونديت les chemises. كنت شريت واحد ال chemise orange الا عقلتو، من بعد واحد النهار خرجت شريت واحد ال chemise rose، ومن SHEIN كومونديت ثلاثة ديال les chemises. اول وحده كنت باغية شوميز في هاد ال baby pink، شحال وانا كنقلب نقلب نقلب، اللي كنطيح فيها كاين اللي كيقول لك ما زويناش، كاين اللي كيقول لك la qualité ديال الثوب ما زويناش، كاين اللي كيقول لك عريضة بزاف، كاين اللي كتلقيها طويلة بزاف وهكا oversize، داكشي مهربل ومهرول، كنبغيش انا داكشي بحال هكا. هرست شي حاجه. خديت هذه في ال XS، كون غير خديتها في ال S حيت ما جاتنيش مزيره، جاتني عادية الصراحه، ولكن كنت باغيها تجيني هكا مطلوقه وتجيني زوينه. وكنت لبستها هذه، لبستها، توبها واعر، توبها زوين بزاف، وداك ال baby pink فيها زوين. la qualité ديال ال tissu ماشي ديك la qualité ديال SHEIN اللي كتكون رديئة بزاف، par contre هذا la qualité ديالو وزوينه، وحتى الاثمنه راكم عارفين الاثمنه ديال SHEIN ما غاليينش بزاف. ديت واحد ال basique في الابيض، انا نوريكم basique بيض حتى هو، شحال وانا كنقلب في SHEIN، كنقرا في les commentaires. شوفوا انا واحد الحاجة كنديرها ديما، كنقرا لتحت البنات كيقول لك واش transparent، واش زوين، واش la qualité ديال الثوب زينه، واش تاخدي la taille ديالك ولا تاخدي taille قل ولا تاخدي taille كثر. ايوا وخديت la taille S. هذا اللي شفت بزاف الناس كيقولوا عليه ماشي transparent، ال col ديالو جاي حد هنا، عرفتو. Basique ضروري يكون عندكم في la garde-robe ديالكم ديال Shein. هذا زوين، صدقت la qualité ديالو فنه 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 فنه، عجبني. عرفتو انا لبستو هذا ودرت فوقو ديك la chemise البيضاء، حليتها ودرت سروال جين وسبردينه. كنت déjà بارطاجيت معكم واحد الصورة في انستغرام، بعدا واحد البنت كانت سولتني على la chemise منين. Donc la chemise من Shein، وحتى هذا التريكو هذا من Shein. هذا basique ضروري يكون عندكم. شيميز واحدة اخرى هذه كومونديتها ونسيتها، كومونديتها هكا. هاد الفيشه يمكن راها à la mode. عرفتوا هذه شنو صرات لي؟ كنت كندور في انستغرام وطلعت لي واحد البنت دايرة واحد الصورة ديالها لابسه outfit ودايره معاه قميجه هكا غاية بالزرق والبيض. مشيت دخلت في Shein، اجوتيتها في ال panier، ونهار كومونديت كوموندات ونسيت راسي بلا كومونديتها وزوينه. شوفوا هذه خديتها في la taille S، غير هي هذه جاية عريضه. ما عرفتش واش نلبسها لكم، صبروا نلبسها لكم بحال هكا. شفتوا كي جاتني زوينة الصراحه. هنايا هنا خصني نبلعها عاد ونطويها مع تحت تريكو في داك ال basique في البيض وسروال في البيض، يا سلام. ابارطاجي معكم la troisième chemise. شفتوا la qualité ديال الثوب؟ با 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 با. هادي ثوبها شوية غليظ. شفتوا هادو اللي كتلقاهم في Shein؟ مانيش عارفه واش هادي collection Daisy ولا مانيش عارفه شنو هي هادي Daisy. هادي المهم هادو كتكون la qualité ديالهم زوينة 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 بزاف، on dirait راكم كتشريو من شي marque غاليه. هما bien sûr كتلقاو الاثمنه ديالهم شوية زايدين par rapport الحاجات وحدين اخرين، ولكن كتشريو la qualité. جات حتى مع هاد التريكو هذا مع شي سروال، ما عرفت شنو هو السروال اللي يقدر يجي معاها، ولكن عجبتني. كومونديت سروال في البيض، كيجي droit، كيجي نيشان، ما كيجي عريض، ما كيجي مزير، ما كيجي والو، كيجي droit. عرفتو مريح في اللبس اصلا، ماشي داك الجين الغليظ، الجين ديالو خفيف، تقدروا تلبسوه في الصيف، ما كيبينش. اول مرة غادي نكوموندي سروال من Shein. La taille ديالو والله ما عقلت، يمكن كومونديت ال S. ونبقاو في les basiques، حكرتو la commande، كومونديت بزاف تاع les basiques، سروال بياض هكا تفيشه، داك التريكو داك الابيض، وخديت تريكو بيض oversize حيت عندي واحد السروال وبغيت نديرو معاه، وصراحة تريكو بيض كينفع. خديتو في la taille S. بغيت نجربو لكم، خفت نوسخو، راني دايرة المكياج في وجهي. غادي ندير شي فولاغ ونسويه لكم. صراحة زوين، عجبني وخفيف. خذوا ال lien ديالو وكومونديوه، لحقاش Shein عندهم بزاف ولكن transparent. انا قلبت بزاف وانا كنقلب، donc راني سهلت عليكم الماموريه. هذا ما كيبينش، شوفوا كيبان واحد شوية غير حيت انا راني لابسه تريكو غامق من التحت، هذا هو اللي لابسته من التحت. Par contre نتوما فاش تلبسوه ديروا تحتو sous-vêtement ولا شي حاجه. فاش تكونوا لابسين الحوايج ديال تحت لبسوا الباج ولا البيض، من الاحسن تلبسوا الباج وما غادي يبين لكم والو. صراحة زوين، توبو خفيف زوين. كومونديت les robes. انا في الصيف كنبغي les robes. شتو انا ما كنلبس لا سراول لا داكشي، دوك السراول ودوك التريكوات كنلبسهم في الليل الا كانت عندي شي خرجه في الليل، اما في النهار impossible نلبس لك سروال وتريكو. انا راه كنصهد بزاف، كيجيني الصهد بزاف، في الساعة كنقنط من الصهد وفي الساعة كيفشلني. كنبغي les robes، ما كنلبسش انا حاجة مزيره ولا serré، كنبغي les robes وداك الشيء فضفاض. اول غوب كومونديتها من Shein هي هذه، راه مكمشه واحد الشي شويه. عرفتوا انا ما حكرت لهاش حتى كومونديتها. واحد النهار دخلت شفت واحد البنت لابساها، لقيتها بانها من الفوق شوي، من القدام شوية قصيرة ومن اللور طويله. شفتها كانت تحت الركبه، فاش لبستها دابا شوفوا، ما ديوش على هاد التريكو اللي تحت، صراحة قصيرة وطويلة من اللور. انا نوريها لكم دابا. صراحة قصيرة ماشي كيف ما كنت كنتوقعها. من اللور الطول ديالها مزيان، ولكن من القدام شي شوية قصيره، ولكن la qualité ديال الثوب ديالها زوين، في هاد الفرافر هادو زوينين. كومونديت غوب وحده اخرى، هادي robe pull، هاد اللي قلت لكم، هاد Daisy. هادي مانيش عارفه انا شنو هي هاد Daisy اصلا. الا عقلتو كنت حطيتها لكم في انستغرام، كنت خيرتكم ما بين بزاف باش تختاروا معايا. انا عجبتني هذه، واحد البنت كانت قالت لي زوينة ولكن دايرة بحال بيجاما. انا نوريكم هكا كتجي طويلة زوينة فضفاضة عريضه. انا هادشي اللي كيعجبني نلبسو في الصيف. درت معاها واحد الحاجه، كومونديت معاها هاد التقاشيرات هادو. حيت هذا pack شحال فيه؟ اربعة، فيه ثلاثه، فيه ثلاثه، فيه ثلاثه. هكا تقشيره بحال هاد la robe تلبس في الليل مع هاد التقشيره هادي ومع سروال مع سبرديله غتجي زوين. مع تقشيره بيضة غادي تجي حسن. خديت ثاني غوب وحده اخرى في البيض. هادي كنت حامقه عليها باش ناخذها، كنت نستنى غير فوقاش توصلني la commande، ولكن حتى هادي قصيرة فوق الركبة بزاف قصيره. ما حسبنيش Shein غادي يقلبوني هاد المره. La robe الثانية قصيره، وبزوج بيهم خديتهم زعما بالشهوه، خديتهم وانا كانوا عاجبيني بزاف، ولكن. هادي صدقت قصيرة حتى هي. خديت ثاني trousse. هذا trousse، هاد les trousses كنحتاجهم هكا اللي تكون شوية كبيره، فاش كنكون مثلا هكا مسافرة للبحر ولا كنبغي trousse تجمع لي كلشي هكا، الميك اب وداكشي كامل. خديت هادي وعجبني هذا ال motif هذا اللي فيها. هادشي راكم عارفين ديال Shein كيكون رخيص بزاف. خديت مشطه. شوفوا البنات، انا déjà عندي مشطه غادي نوريها لكم. عندي هادي ياكو في ال pink، وخديت وحده اخرى باش وحده تبقى هنايا في البيت في ال coiffeuse والاخرى نديرها في الدوش. وخديت حزامه، هاد الحزامه زعما على اساس باش نديرها مع la robe البيضاء، ولكن راكم تشوفوا la robe البيضاء بقات قصيره. هاد الفيشه هادي وكتجبد، هادي راها en plastique ولكن ما كتبانش. خديت حلقات. عرفتوا هادي شحال ما خديت les accessoires ديال Shein، من واحد المرة خديتهم من عندهم وضاعوا كلهم. خديت هادو حلقات فيهم ربعه، ما حسبنيش، زعما فيهم جوج. هادشي راه غير بلاستيك. وخديت هاد الفيشه هادي، انا نوريكم les pinceaux ديالكم ديال المكياج باش داكشي ما يتخلط لكمش مع المكياج ويتوسخ ويترون كلش. هادشي راه كيندار في الوجه، خصو يبقى نقي بحال هكا. ايوا راني كثرت انا les pinceaux. بحال هكا وكيتسد بالهند، عنده هنايا داك الهند كيتسد وكيبقى داكشي عندكم استاريك و séparé وزوين ونقيقي. خديت beauty blenders حيت ال beauty blenders اللي عندي صافي ضاعوا كامل. هذا paquet فيه ربعه. ما عمري ما جربت ال beauty blenders ديال Shein، عاد غادي نجربهم. خديتهم هاد les couleurs هادو، هاد les couleurs هادو nude. هاد الفيشه هادي ديرها مع ال code promo كلشي راها ولات كدير شي 8 دراهم ولا باش خديتها بحال هكا، باش حتى هي ال beauty blender ديالكم تبقى مسيباريه مع الحوايج وحتى ما توسخ لكمش la trousse. ال beauty blender راكم عارفين كتكون عامرة بالمكياج، donc ديروها هنايا وتخشيوها في la trousse ديالكم. ايوا وخديت crayon pour les lèvres. ما عرفتش الصراحة هاد la couleur واش هي اللي كنت باغاها، 525 toasted، كنت باغاها في شي marron clair. و شوفوا l'emballage ديالهم البنات، ما عرفتوا l'emballage واعر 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 واعر. كتبان لي la couleur foncée، كتبان لي la couleur foncée، déjà عندي بحالها يمكن. وخديت هادي مازال عاد ما جربتهاش. هادي واحد الفيشه كدور بحال هكا، فاش كتجمعوا شعركم كديروا بيك ديك الفيشه بحال هكا باش شعركم كيلصق وكيبقاو دوك الشنات ما خارجينش. تنجربها ونرد عليكم في الفيديو الجاي. وندوزو دابا للحوايج ديال نيليا، حتى هي خديت لها شحال من حاجه. بعدا اول حاجة هي هذه راه عطيتها لها تلعب بها، غير دابا جبتها باش نوريها لكم. هاد الفيشه هذه باش كتشدها فيها، عرفتوا من كتشوفها ولا من كتسمعها، هي شوفوا دابا هي حدايا، من كتسمع هاد الفيشه تكركب كتبقى غير تشوفوا تابعاها وكتبغي تهزها في يدها وتلعب بها. كدير الصوت و même temps فيها les couleurs هنايا. انا نحطها، انا بغيتش نعطيها لها تنكمل la vidéo باش ما تبقاوش تسمعوا الصداع. خديت لها هذا، الا عقلتو كنت déjà خديت لها داك ال pack فيه تبصيل، كاس، معلقه، فرشيطه باش تاكل، وفيه الرياقه، ولكن نسيت ما خديتش هادي. هادي فاش بقى دير لها la soupe. هاد المرة زدتها لها بوحديتها. شحال وانا نقلب، كنت كنلقاها مع الموس والفرشيطه، انا مع الفرشيطه والمعلقه. انا كنت كنقلب عليه بوحدو حيت الفرشيطه والمعلقه déjà عندي. وخديت لها هذا باش يتغسل كلشي وندير لها فيه la soupe. وهادو البنات déjà كتكون فيهم واحد العلامة بانه تقدروا تستعملوهم les bébés، يعني ما عليهم والو، ماشي مضرين زعما بالصحة ديالهم. قلت لها صبيبطه، بزاف تاع السنيديلات للصيف مازال ما سيتهم لهاش، ما عرفتش واش غادي يجيو قدها ولا لا. المهم خديت لها النمرة 17، اختي اللي قالت لي خدي لها النمره 17، النمرة 17 ياك. خديت لها النمرة 17 في كلشي. اختي هي اللي قالت لي خدي النمرة 17، هي اللي غادي تجيها. انا مازال ما جربت لهاش. المهم بعدا ن partager معاكم هذه ديال الجين، شوفوا شحال زوينه. نجربها لها دابا ونقول لكم واش تجيها ولا لا. شوية كبيرة ولكن ما عليهاش. هنايا حتى زيرت لها هاد ال scratch هذا، زيرته لها مزيان عاد باش جا. خديت لها تاني هذا في الباج بحالها باش نصورها وصافي. اما هي راه احسن حاجة للدراري الصغار هي ما تلبسيهم حتى حاجة في رجلهم، خلي رجلهم تكبر على خاطرها، راها عاد صغيرة ما راهاش كتمشى باش نلبسها الصباط. وخديت لها هذه، ولي هذه شحال زوينه. هادشي البنات 20 درهم، 25 درهم في شي. واخر حاجة ونسالي معكم هاد la vidéo هي هادي باش نلبسها لها مع كتخرج وكل شيء. راكم عارفين مع الشمس والحرارة ضروري خاصها الشاشيه ديالها. و voilà، نسالي معكم هاد الفيديو هنا. ما عرفتش شحال غادي يجي فيها الصراحة ديال الوقت. ما تنساوش تابوناو وديروا like وتخليو commentaire. الا وصلتوا حتى لهنايا خليو لي هاد الايموجي هادي، ونتلاقاكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.